Luigi Nafti, DJ Luigi, j'ai 27 ans. J'ai commencé la musique en 2019. Musicalement, je suis très ouvert. Je m'adapte tout genre de soirées, de clientèle et tout ça. Je suis l'un des cofondateurs de Jolene, le collectif des jardins festifs et le concept disquette. L'alcool au volant, c'est dangereux, c'est risqué, c'est courant partout dans le monde et surtout au Tunis. بالسياق اللي عنا معناها. الحاجة أنا عمري ما وصلت الحالة هذه مي جو بونس با فما عبد نجم يسوق ولا يراه حاجة في الحالة هذه. ما احنا في تونس نعملوا برشا جو، برشا سهريات، برشا عباد ما تخممش في بعد السهرية فما، خاطر تجي تعمل جو، تشرب، تبدا مع اصحابك مي ما تخممش شنو ينجم يصير من بعد، دونك انا جو بونس انه لازم ديما تخمم في سواء معاك عبد ما يشربش جملة واحدة باش ينجم يسوق بالعباد الكل، سواء تخلي كرهبتك وتجي، سواء كي حسيت روحك وقتها شربت وما نجمتش ما تشربش، تخلي كرهبتك سيغ بلاس وتروح